Hello، كي دايرين؟ لاباس؟ كلشي مزيان؟ J'espère que vous allez bien، تكونوا مرتاحين وناشطين نتوما كتشوفوا الفيديو ديالي. اليوم فيديو جديد كما ديما، هو concept جديد. بغينا نبدلو من les vlogs، من 3 days with me، من 1 week with me. بغينا نديرو اسئلة اجوبه. سولتكم هنايا في انستغرام وجاوني pas mal ديال les questions. جاوني هادو. شحال ديما جلست معكم جلسه بحال هكا في الدار et tout، لحقاش من نهار بديت القراية وما كيبقاش ليا الوقت. Vraiment كنبغي غير هكا نصور فيديو دغيا دغيا هكا مشيت شي بلاصة et tout صافي، اما باش نجي للدار ونصور لكم صعيب الحال. اول سؤال من عند زينب.ZLG، موح عليك، عزيز عليا وصاحبتي vraiment، هي كدير يوتيوب، انستغرام et tout، وخلف الكواليس déjà دويت معاها. قالت ليا what's your dream؟ صراحة عندي بزاف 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 ديال les rêves، ولكن le rêve اللي شي حاجة اللي واو، بقى بصحتي، عائلتي يبقاو بصحتهم، حيت الا ما كان الصحة راه ما كاين حتى شي حاجه، فهمتيني؟ الفلوس نقدروا نديروهم، اما الصحة ما كتعوضش. De deux، نكون ناجحة في حياتي، نكون indépendante، ما نحتاج لا هذا ولا هذه ولا حتى شي واحد. هادشي خصكم ديروه نتوما. صافي، من الاخر نعيش داك الحياة اللي انا باغاها، حيت انا واحد الانسانة اللي طموحه باينة فيا، ونهار عرفتوني وانتم عارفيني دايرة هكاك. Donc السؤال الثاني من عند احمد.بنابو.180، قال لي واش ما توحشتيش المغرب؟ Bien sûr اخويا نتوحش المغرب. اول حاجة بلادي، ثاني حاجة راه انسان تولد في داك البلد وعاش فيه اكثر من 18 عام، 18، 18 ونص تقريبا، 19 عام. انا جيت قبل بعيد ميلادي بشهر، انا كنت جيت في juillet 2023 وعيد ميلادي انا في 2 août. Donc bien sûr توحشت عائلتي، توحشت صحاباتي. المغرب زوين، غير هي خلينا نديرو مستقبلنا في كندا، وديك الساعة المغرب نجيو ليه في les vacances العائلة et tout، حيت انا بالنسبة ليا دابا حاليا المغرب pour les vacances، تخرج، تضحك et tout، و ديال العائله. Mais ان شاء الله منين نكون ساليت قرايتي et tout، ضروري نمشي للمغرب، ولو غير واحد 2 semaines ولا شهر بحال هكاك، نشوف عائلتي، نشوف صحاباتي، وندوز وقيته زوينة معاهم ون profiter معاهم. Next question من عند عايشه، عايشه 2240، عافاك شحال تقاموا عليك مصاريف باش مشيتي لكندا؟ هاد السؤال اللي كلشي كيسول عليه، مصاريف مصاريف مصاريف. باش ما نكذبش عليكم، انا كنت جيت مع agence، قلت لكم بزاف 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 المرات. Donc l'agence كتاخذ لكم ما بين مليون حتى 2 مليون. هذه اول حاجه. ثاني حاجه، فلوس ديال المدرسه. قريتو في cégep راه ماشي هي قريتو في université. Université غالية غالية بزاف. Cégep ولا قريتو DEP، DEP كتجيكم ما بين 20 مليون حتى 23 مليون، 24 مليون. ديال هذا السؤال. السؤال الموالي، اشرف زعريه، بنجي visa étudiant mais la langue française عندي nulle. هذا السؤال كيجيني بزاف، surtout يا اما مع ال français ولا l'anglais. صراحة يمكن لك دير des cours هكا في انترنت، ت installer غير هكا des applications عندك في التليفون، تكون جالس هكا دير غير واحد الساعة في النهار فيها ال français ولا l'anglais ديالك، راه c'est facile، ماشي شي حاجة اللي صعيبه. ثاني واحد السؤال واحد اخر من عند داني.محسن، كيفاش نتعلموا ال français؟ Normalement زعما ما عرفتش، انا ال français بالنسبة ليا كتجيني سهله، حياتي كاملة كنقرا français في المدرسه. L'anglais حتى هي، المهم ça va، surtout ملي كتحكوا مع الناس. بحال دابا انا، imaginez النهار كامل كندوي ب français، النهار كامل، لا في المدرسة لا في الخدمة لا في الزنقه، كنكون بحال دابا طالعه في البوس، في المترو، فين ما كان راه كت pratiquer و. ما تخافوش زعما تجيو هنا تقولوا اه لا صعيب اللغة هادي هادي هادي. ضروري تكون عندكم واحد la base باش تقدروا تسلكوا راسكم، mais après راه ضروري مع تبقاو تعاودوا تهضروا et tout يجيكم سهل. نتوما توليو تهضروا français وتمشيو عندهم المغرب وتبقاو تنساو كاع العربيه. انا راه شي مرات راه كنسى، دابا اقسم بالله والله شي مرات كنسى، تعاود ندوي بالعربيه، كندوي français. السؤال الموالي ديال الياس، best or easy way to come to Canada for work؟ انا ما جيتش خدمه، انا جيت قرايه، ما جيتش contrat travail، du coup ما نقدرش نعطيك beaucoup d'informations sur ça. اول حاجه، niveau ديال القراية طالع، كيقراو مزيان، كيعطيوك وقت، كيشرحوا ليك et tout. ثاني حاجه، les activités كاينين، بحال دابا في المدرسه، وقت القراية قرايه، وقت الضحك ضحك. Pour ال travail، قلت لكم حاولوا تدفعوا في Indeed، LinkedIn، ça dépend داكشي اللي قريتو نتوما في المغرب وشنو les expériences ديالكم professionnelles. السؤال الموالي ديال خديجة espace 12 espace KZ. باش نجاوب على هذا السؤال sincèrement، انا كتقرا معايا كنديه وحده في المدرسه، ما كاينينش بزاف بعدا فين كنقراو حنايا، لا في جميع المدارس هكا اللي كيديروا DEP و DEC وداكشي، surtout DEP ما كيكونوش الكنديين بزاف. كنديين فين كيكونوا؟ Les Québécois فين كيكونوا en général؟ فين كتلقاهم؟ في centre-ville، في الزنقه، في البوس، في المترو، les universités فين كيكونوا. Mais انا بالنسبة ليا ظريفين. في الاول كانت كتجيني صعوبة باش نفهم هضرتهم، حيت ال québécois ماشي هو ال français normal، فهمتيني؟ بحال دابا نعطيكم مثال: toi كيقولوا توين، moi كيقول لك موين. عندهم واحد اللغة اخرى، عندهم واحد اللغة خاصة بهم. Mais زعما اغلبية الناس فيهم كيحترموا، داخلين سوق راسهم. Mais انا طرا لي واحد الموقف اللي ما عجبنيش. ندير audio هكا، شاد التليفون قبل ما نطلع ال bus. Une fois جا، صافي، التليفون في جيبي ودرت la carte باش ندخل. Imaginez شنو قال لي: هي حقا ممنوع تدوي في التليفون بحال هكا او haut-parleur. قلت له: يا خويا، ما كندويش في التليفون، انا درت غير audio. قال لي: حقا في هاد البوس ما يمكنناش نديرو هادشي. قلت له: انا ما دويتش اصلا في التليفون haut-parleur، ما فهمتش انا. ويقول لي: لا، ممنوع هادي هادي هادي. قلت له: اخويا، عمي، عرفتي دوك الشارفين، انا ملي ما كنحملش هما دوك الشارفين، زعما les Canadiens اللي شارفين هكا، دوك العيالات الكبار ولا دوك الرجال الكبار هما اللي كيمرضوا. اما زعما اللي قدنا et tout، هادوك زعما ça va. وزعما سولت، قلت ليه زعما واش كاين شي loi اللي كتقول انك ما يمكنش وحده تكون كدوي في التليفون، واصلا ما كنتش حتى كندوي في التليفون، انني ما يمكنليش نطلع في هاد البوس؟ واش البوس ديال باك او quand même؟ السؤال الموالي، اريانا بوريك: les bourses universitaires pour les étudiants internationaux. ما عنديش كيفاش ندير نفعك في هاد les bourses universitaires، حيت انا ماشي في l'université. سؤال من عند this is سلمى says: شحال خصك تبلوكيت الفلوس في ال compte الا بغيتي تمشي لكندا؟ ان شاء الله الله يسهل لك يا ربي. امين ان شاء الله، à toi aussi. شكرا بزاف. ماما، خصك تبلوكي 20 مليون، باش هما ملي كيشوفوا ال compte عامر et tout، وعندكم بحال دابا شي ضمانات، بحال دابا شي دار، شي طوموبيل، دار vacances، كاين شي واحد اللي يضمنكم في المغرب ولا هنايا في كندا، كي acceptو الفيزا اكثر. السؤال الموالي ديال شادي قباج: فيديو على suppléments في شي shop ديال داكشي. شي كامل تقدر تاخدو من امازون، وولمارت كاين، تقدر تاخدو في Canadian Tire، كاين pas mal de places منين تاخدو. الموالي ديال اوسايي ديمان: دير لنا فيديو على كوسكو. déjà درتو لكم من تحت هنايا في barre d'infos لا كوسكو. السؤال الموالي ديال رانيا.شيتيبي لي هنايا رانيا.شيتيبي: واش la lettre explicative ضرورية في ال VDE؟ كدوي على ال volet direct. كنظن انه البنت زوينة تبارك الله. شكرا، ربي يخليك، الله يحفظك ليا. هنايا واحد الدري سفيان بوزايد: ton job étudiant s'il vous plaît. الناس اللي كيبغيو يعرفوا et tout، انا ما عنديش مشكل ن partager معكم، زعما ما عنديش علاش نحشم ولا عيب ولا ما عرفت شنو، باش الخدمة ماشي عيب. انا كنخدم في دولاراما، كاين بزاف ديال الخدامين. السؤال الموالي ديال انوم.دين: s'il te plaît، j'ai besoin des informations hiver، je suis nouvelle arrivante visiteur. انا اول hiver عندي هنايا، du coup تكبطوا مزيان، لبسوا مزيان، هذا هو المهم. شريو شي manteau ديال -30 -40. واخا راه هاد العام قالك البرد ماشي زعما l'hiver اللي قاصح vraiment، انا ما حسيتش. ملي كتكونوا نتوما في المدرسة ولا في الخدمة، شي بلاصة اللي chauffée، ما كتحسوش كاع بالبرد. ثاني حاجه، خدي des bottes d'hiver، يمكن لك تاخديهم من بزاف ديال les ventes privées، خديهم Canadian Tire، كاين بزاف منين تشريهم، كيتباعوا هنايا في كندا. الحوايج ديال المغرب كامل راه ما يصلحوش لك هنايا، donc الا بغيتي تجيبي غير حوايج الصيف. ميد ستيوارد: bon courage et la bonne continuation. الله يعاوننا مع الغربه. امين ان شاء الله يكون خير، شكرا بزاف. السؤال موالي من عند دانيال 3: امتى غتحطيه لينا؟ راه ولينا مدمنين. كيدوي la vidéo يوتيوب. هنايا السؤال الموالي من عند اشراق ECH: انا عندي deuxième année cycle prépa وبغيت نقرا cycle d'ingénieur في كندا، واش ممكن وبشحال؟ Normalement هنايا باش تقراي l'ingénierie خصهم يكون عندك الوراق، ما يمكنلكش تقراي غير هكاك و انت ما عندكش الوراق، لحقاش هنايا بلا هنا في كندا كيطلبوا des domaines معينين، بحال دابا pour l'informatique كيطلبوا comptabilité، كيطلبوا la santé، كيطلبوا بزاف ديال les domaines اللي هما محتاجينهم. Donc الا ما قريتيش داكشي اللي هما محتاجينهم ما غيقبلوكش. ولكن يمكن لك دير واحد الحاجة كيما كيديروا اغلبية الناس، كيقراو داكشي اللي هما باغيين، كياخذوا الوراق la résidence permanente، وموراها كيقراو داكشي اللي هما باغيين. هنايا ايه سولاتني، قالت لي: girl، s'il te plaît، محتاجه شي بنيته كتقرا في collège CSM، غير تسولي على l'admission، هادي 3 mois مازال ما ردو. صراحة انا كنت غنقرا في CSM كاين ما كتبش. By the way، الناس اللي كيسولوا زعما شكون اللي غالي، واش CSM ولا إيميكا، إيميكا كتقراو عام و4 شهور ب 24 مليون، اما CSM راه 21 مليون وكتقراو 2 ans. هذا هو الفرق. المهم دابا نصيفط لك message ايه ونصيفط لك النمرة ديال واحد البنت كتقرا في CSM وديك الساعة تسوليها. هنايا ايوب الوالي 05: pourquoi j'ai beaucoup de refus؟ كاين كيدوي على يا اما المدرسة الفيزا. Du coup اجيك ال refus الفيزا بعدا، يا اما ما غيشوفوش la situation financière ديالك مزيان، يا اما ما كتبتيش la lettre explicative. و la lettre explicative شنو خصو يكون فيها؟ خصو يكون فيها خصك ترجع من بلادك، ماشي زعما اش بغيت تجلس ليهم هنايا. كيبغيو اللي بقى لهم واحد المدة ومن بعد يرجع لبلادو. لا بغيتو كاع ندير لكم شي فيديو على la lettre explicative قولوها ليا، ندير لكم غير في انستغرام اللي حبيتو. وما تنساوش تفولويني هنايا في انستغرام، نخلي لكم انستغرام ديالي هنايا quelque part. Vraiment كنحط les stories تقريبا يوميا، les réels et tout. السؤال اللي موالي من عند فرانك عزوزي: est-ce que tu préfères les Marocains ou les Canadiens؟ دابا الموضوع c'est que انا معاشرش مع les Canadiens بزاف، انا معاشرة مع tout le monde، مع جميع les nationalités. Du coup كنهضر مع كلشي، كنضحك مع كلشي، عزيزه على كلشي. Du coup est-ce que tu préfères les Marocains ولا les Canadiens؟ Bien sûr غنقول les Marocains. السؤال الموالي من عند عبد الرحمن: داير لك اختي وداير drapeau المغرب. شكرا بزاف، الله يسهل عليك انت اخويا. السؤال الموالي من عند جعفر وكنين: واش تزوجي بيا؟ والله الا نتوما هبال وحق الله. السؤال الموالي من عند إحسان ناهي 05: How are you ميسون؟ صراحة good، والله الا مرتاحة الحمد لله، moral 5 5. السؤال الموالي من عند ETHVM: كيفاش مشيتي لكندا؟ هاد السؤال جاوبت عليه 100,000 مرة، جيت كندا قراية. السؤال الموالي من عند BZ 1: باش نقدر نقرا في كندا ونخدم في نفس الوقت؟ Oui، bien sûr، يمكن لك تقرا وتخدم كما كيديروا هنايا اغلبية les étudiants. السؤال الموالي من عند رحاب مهندي: ميسون، شحال خلصتي باش تجي لكندا في كل حاجه، وشحال خص يكون عندك في ال garant في la banque؟ السؤال déjà جاوبت عليه، mais غنجاوب على شحال خلصتي باش تجي لكندا. واش كدوي على ال billet؟ علاش كدوي؟ Mais ال billet انا جيت ما كاملة 9000 درهم، mais غير aller. Imaginez 9000 درهم غير aller sans retour. اما راه une fois ضربت ديك août، fin juillet، هي طلعت السما. انا جيت ب 900 دولار ال billet، وصلت 2000 دولار، 2500، بزاف. شو السؤال الموالي من عند الياس تواراتي: اريد الزواج بك ومجيء اليك الى اوروبا وعيش معك. خويا انا ما بغيتش نتزوج، مازال صغيره، خليوني في دارنا. الى اوروبا، انا ما ساكناش في اوروبا، انا ساكنة في كندا. الا كضحكوني وحق الله. السؤال عاوتاني الموالي من عند اشرف دوشي: from any city in Morocco؟ انا بنت رباط. السؤال الموالي من عند عمر: السلام اختي، بغيت نسولك شحال كياخدو الوقت تقريبا باش تخرج لك CAQ والفيزا؟ باش تخرج لك CAQ واحد 2 mois، 2 mois. Pour الفيزا ما بين 2 حتى 3 mois، كندوي على فيزا étudiant. السؤال الموالي احمد CH: t'es célibataire؟ وداير ايموجي ديال الضحك زعما. Bien sûr célibataire، شنو عندي الراجل وعندي جوج ولاد في الكوزينة ياكو. لا لا، pour le moment célibataire وخليوني célibataire. هادشي اللي كاين، الحمد لله مفوكسيه في راسي، في les objectifs ديالي، ولا كتب شي حاجة راه مكتبه. الا كتبت شي حاجة في المستقبل ما تعرفوا نتزوج، والله تنعرضكم كاملين. هكا نضحك معكم. السؤال الموالي من عند يوسف HB 1: عجبتك كندا؟ Bien sûr عجبتني كندا، كندا زوينه، واخا كاين شوية البرد mais هانيه. السؤال الموالي من عند BL.Y: What is the family mix that creates a beautiful girl like you؟ والله الا نتوما موح ليكم، نتوما ناضيين، حماق عليكم، والله الا ناضيين. Donc تسالاو الاسئله. J'espère الفيديو تكون عجبتكم، ولا عجبتكم ديروا بزاف ديال les likes وتابوناو، و j'espère نكون جاوبتكم على جميع الاسئلة اللي في راسكم. الا كان عندكم شي اسئلة اخرين نخلي لكم الانستغرام ديالي هنايا، قولوني، راه ديما كنقول لكم ask me. و الا كان عندكم شي استفسار، شي فيديو ديال شي يوتيوب اخرى ولا un truc بحال هكا، خليو لي تحت les commentaires ديالكم، les suggestions ديالكم، ونخليكم. بيزوات، موح لكم، bye bye، ان شاء الله فيديو جاي.